السلام عليكم. انا نوريكم دابا هذا المجدول اللي وريتكم. شو هذا القيطان هذا؟ ها هو ديال اللي غادي نصوب به دابا داك القفويه اللي في الوسط. ها انت، وحتى هذا راه يمكن لكم تعصبوه بيديكم الا ما عندكمش هاد الاله هذه. ها انتم شوفوا كيفاش كنعصبوه انا باش كيجي ساهل. ها تبعناه. هات شو التعصيبه شي هادي ما يمكنلكش تعصبيها دابا طويلة بيديك، تعصبيها غير هي فيها العذاب. دابا هادي فيها غير الطراف، الطراف راهم ساهلين يتعصبوا باليد. بالنسبة لهذيك اللي تصوب المجدول ديالها، بغات تصوب المجدول ديالها، كاينين الناس بعاد ما عندهمش اللي يصوب لهم هاد الحزومه، كتبغي تصوب المجدول ديالها مسكينه كيف ما جا. المهم راه غادي تلبسوا راه ديالها. تبعوا معايا. السلام عليكم. انا غادي نوري اختي هذا، شفتيه هذا غادي نوريه ليك، غادي نوريك تقريبا غير الوسط هذا اما الشوشه وداك الشيء هذاك راني وريته لكم في الفيديو اللي قبل من هذا. الفيديو اللي قبل من هذا هاد العقدة راه حتى هي كاينه في الصفحة وكاينه في اليوتيوب، يعني بلا ما نوريها لكم كنسهل المأموريه باش الفيديو ما يجيش طويل. هاد التعصيبه اللي وريتكم دابا من قبل ها هي قسمتها على 6 تقريبا، كتعطيني هنا 40 سنتيم يكون فيه هاد الطرف 40 سنتيم. هنا كنقطعها راني داير لها الكولا على ما نشفت باش ما يتحلش حيت هذا سقلي. وتا هو كيف ما قلت لكم راه تعصبوه بيديكم حيت هذا طريفات صغار. ها انت غنقسموه هنا 3 وهنا 3، ندورو هادي هكا هاد الدورة هادي، ها شفتيها، نديرو هكا نجيبوه من هنا من التحت ونشدو هادو ندخلوهم هنا، ها نعاوطوهم كنديرو لهادو هكا، ها انتم كيف ما تتشوفوا، وكنجيبو هادو تندخلوهم هنا وكيعطيونا الزواقه الشهيرة. ها هي كيف ما شفتوا. ايوا دابا مرة مرات يدخل شي واحد ما كينويش، ها كنجبد هادي نجبد هادي نجبد من هاد الجهة نجبد من هاد الجهة حتى تتقابل وكنطويها هكا. شوف هاد الطوية هادي هي هاد العقيدة هادي اللي داير هنا، ونعقد نعقد بالخيط هذا خيط ديال النيلو. الجليده عاوتاني تمشي للبليصه الاخرى كنقادد، تتبان لك النظرة هي هذيك مقاده، كدور عاوتاني هكا عاوتاني تعقد هذا. نعطيكم غير المعلومات، راه كل فيديو فيه معلومة، راه ما يمكنليش نبدا الحاجة من الاول ونساليها، راه صعيبة شي شوية في الخدمة وطويلة والوقت طويل. شتي هنا غادي نعقد عاوتاني. هذا يتحرق، هذا يتشنت واحد الاخ جاي. كيف ما شفتوا منين حرقت هذه غادي نقطعوها عاوتاني الاخرى كذلك. شي هذا هو القفيل ديال المجدول اللي كيجي في الوسط. قلبته انا، قلبته بقوة الزربه، قلبته خصني نقلبو لهنا، والله الا بالله خصني نقلبو لهنا، نسيت حيت انا صوبت واحد الشكل اخر مولاتو بغات هذا، ماشي مشكل نوليو نقلبوه ماشي مشكل. ماشي مشكل. ولكن داكشي اللي زايد ضيعناه. نسيت والله الا نسيت الزواقه هذه، صوبت انا الاخرى. ماشي مشكل، حتى هذيك الزواقه فهمتيني، غير مولاتو هذه، مولاتو بغات هاد الزواقه هذه اللي تتشوفوا، وانا خدام نسيت راسي. السهو السهو. هات. هادي دابا جات صغيرة شي شوية، ولكن ماشي مشكل. ها واحد السنتي، حيت انا قطعت داك الزايد. عرفتي شكون اللي دوخني؟ هذاك دابا ملي كتبدا تصور تيبدا يدخل بنادم ويخرج، وبعض المرة راني كنختار زعما داك الوقيته اللي تكون مخفوطه القضية، تيبدا يدخل على غفلة كيدوخني. تيكون الضغط عليك ديال التصوير وديال الوقت، وكتخدم هنايا بيديك معذب. حنا كنخدموا بيدينا هنا في صدرنا، كتسهل الامور. ماشي مشكل سيدي، ماشي مشكل. المهم هي المعلومات توصل. ها هما وصلوكم دابا جوج معلومات. هذاك كفويه الا بغيتو ديروه هكا طويل، ولا بغيتو ديروه هكا عريض غادي ديروه عريض باش كيبان عامر في الوسط. عصفورين بحجر كي قال. علاش تنحرق هادي دابا؟ كنحرقها وتنبرك عليها هكا باش كندير لها واحد الشوكة هنايا، كندير لها واحد الشوكة هنايا بحال الصناره، ومن بعد كندخلها في التويب هذا هكا وكنزير هنايا وكنعقد. هاد الزيره هادي مع داك الشوكة اللي درت هنايا فاش حرقت ما كتخليهاش تخرج، كتشد. ومازال منين غادي نقطع هاد الزايد هذا غادي نقلب الثوب عاوتاني ونضوي عليه الخيط باش ما يخرج، وكتحرق له داك الشناتف ما تيخرج. دابا هذا غادي نقلبو لهنايا ونلوي الخيط. هاد الخيط هذا احسن نحرقو باش ما نخليلوش داك، باش ما يتسلتش. وكنحرق هاد الشنيتفات هادو صافي، وكتلصق مزيان. وهادي عاوتاني في الجهة الاخرى كما هي. وهنا غادي ندير عقيدة، راه الفيديوهات كاينين فيهم العقدة، وهنا غادي ندير عقده بلا ما نزيد عليها العقدة. ها هما كيف ما تتشوفوا. والشوشات راني وريتكم في الفيديو اللي قبل من هذا كيفاش كتركبوا الشوشات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باش نرجع نخدم هنا خاطري فيه باش نصلحو. السلام عليكم.